بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. لهن نعرفوكم على جمعيتنا اللي هي جمعية البنات للثقافة والتنمية. هاي الجمعية انشئت سنة 2009. هاي الجمعية نشأوها أخوات لما شافوا واقع مقاطعتهم المزري اللي هي مقاطعة كنكوصة، لما شافوا واقع مطلقاتها وواقع فقراءها وواقع أيتامها، خطروا هذو الإعلانات إنهم يقدموا مساعدة لهذه الجماعة، وذاك شافوا إنه قد يحصل الليلة عدلوا جمعية خيرية، وعدلوا جمعية وبدأوا هم فيها يتبرعوا بجهودهم، على جهودهم هم الخاصة بدأوا يتبرعوا لهذه الجمعية. وذاك المبلغ اللي حصل قدروا منه ملفات. أول ملفات الجمعية اللي اشتغلت عليه اللي هو ملف الأرامل والمطلقات، ذاك المبلغ اللي حصلوا بدأوا يقدموه بشكل قروض لهذو المطلقات والأرامل، ويشتغلوا به عدة أشهر، ولين يكتملوا الأشهر يردوا لهم هم مبلغهم ويبقى لهم هم الربح. ثم بعد ذلك بدأوا يشتغلوا على الملف الثاني اللي هو ملف المساجد والمحاضر. كانوا يشتغلوا في هذه المساجد والمحاضر بتنظيفهم وتأديثهم قدر الإمكان. بعد ذلك الملف الثالث اللي هو ملف الأيتام، وهذا الملف كانوا يشتغلوا عليه يكسوا الأيتام 3 مرات السنة، يكسوهم في الشتاء يقدموا لهم بطانيات، ويكسوهم عيدي الفطر والأضحى. الملف الرابع اللي هو ملف الإفطار، كانوا